السلام عليكم خياتي، الصلاة والسلام على نبي رسول الله. ان شاء الله راكم كامل بخير، ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في الصحة التامة. دوكا خياتي رايح ندير معكم كعكعات تاع النقاش. دوكا واش لزمنا لهذا الكعكعات؟ دوكا رايح نغربل قبل الفارينه او ليك الكاس الاول، رايح نزيد الكاس الثاني، وهنا الكاس الثالث. امليك هنا درت 3 كيسان تاع فرينه، رايح ندير شوية تاع ملح هكا، دوكا رايح ندير la vanille، ندير ملعقة صغيرة bien bombée تاع la vanille. دوكا هنايا عندي شوية تاع خميره تاع الحلوة على راس معلقه صغيرة تاع الحلوة. دوكا رايح نخلط كامل النواشف هكا باليد. دوكا هنايا خياتي عندي سمن اوليك ذوبته bien sûr. دوكا باش يتعمر هذاك الكاس رايح نزيد له الزيت هذيك. دوكا رايح نبسس كيما نبسسو المقروط. كندخلو كامل هكا باش تنسجم كامل. انا خياتي راني ندير بيد وحده، اليد الاخرى ما نقدرش ندير بها. هاوليك الشكل تاعها بعد ما بستها مليح. وهنا خياتي في نفس الكاس درت مزيج ما بين مزهر وماء. دوكا رايح ندير الماء تدريجيا هكا ما تجيناش العجينة جارية وما تجيناش ثاني ناشفة، نلموها برك بالعقل هكا باش تعطينا هذاك القوام الشباب. الكعكعات خياتي يحبوا الراحة كي تشمخوهم، par exemple الا شمختوهم la veille مع العشية غدوه ما داك طيبوهم، sinon الا شمختوهم هكا في الصباح طيبوهم مع العشية. دوكا نحيها فوق ال plan de travail قبل. دوكا خياتي كيما راكم تلاحظوا نحيتها من الاخر من هذاك الصحن ولا ال récipient. دوكا رايح نلمها، ما رانيش نعجن فيها هكذا، نلمها برك باش تعطينا هذاك الشكل الالمس. هاوليك الشكل تاعها خياتي راهي طرية. دوكا رايح ناخذ ال sac بلاستيكي ورايح نقسمها هكذا en 3 boules، ولا نبوليوها على 3 اشكال ولا 3 اجزاء هكا. دوكا نعطي لها وقتها كما قلت لكم. انا هنا راني شمختها في الصباح. هاوليك دوكا خياتي كما قلت لكم نخليوهم هكا يرتاحوا. دوكا خياتي بعد ما ارتاحت العجينة تاعنا دوكا نبدا نبوليهم على هذا الشكل، كل وحده تبولي كيفاش تحب، الا حبيتو تكبروهم ولا ديروهم بحجم صغير. وال four خياتي ومشعول على 180 درجة. انا عيني هي ميزاني على المقاس، اللي حبت توزن توزن. دوكا خياتي وليك الشكل تاعهم بعد ما بوليتهم كامل. دوكا رايح ندير لهم هكا sac بلاستيكي من الفوق. وهنايا عندي شوية تاع تمر شريتو préparé خياتي، اوليك كورتو برك. دوكا رايح نبدا نشكل معاكم كما قلت لكم ال four مشعول. دوكا رايح نبدا نشكل هذوك les boules، ندير هكا رشه خفيفة تاع فرينه ونبدا نحل فيها. عندك دوكا رايح نجيب ذاك الغرس، عندك دوكا نبدا نكور ولا نرولي. Bien sûr خياتي في الاول كان zéro باش ما نخليوش الهواء للداخل. دوكا رايح نغلق الحواف. نوريك دوكا رايح نحل هنا، نحل هذه الفتحة وندخل. اوريك الشكل تاعها كيفاش تجي. دوكا رايح نجيب coupe-pâte نسيها هكا خياتي، نعطيلها نفس الشكل هكا باش تجينا الخدمة متقونه. دوكا رايح نجيب النقاش تاعي خياتي، bien sûr النقاش خياتي رايح رمدته في الفارينه. كي تشوفوه يتلاصق رمدوها chaque fois في الفارينه هكا باش تجيكم الخدمة نقية وشابه ثاني. نقولك اوريك الشكل تاع الحبة خياتي كيفاش جات. هذيك جات شابه. هذيك كنكمل هكا رشيشه تاع فرينه، رشه خفيفة، ونحل. Bien sûr كي تشوفوا هكا خياتي الحربوش تاع الغرس طويل، نقصوا له شوية. هذيك خياتي حلوة اقتصادية وسريعة. هذه الحلوة خياتي تاع الزمان الجميل، شكون اللي ما يشفلهاش. نوريك نحل وندخل هذه الجهة ونغلق. دوكا نجيب الكوبات ونحطها هكا فوقها ونرمد النقاش. ونبدا نشكل هكا من تحت للفوق، من تحت للفوق. هاوليك الشكل تاعها خياتي. وكنكمل ندير نفس العملية. نغلق مليح هذوك الحواف، و bien sûr هذوك الحواف خياتي كي نلوي هكا نحطوهم من التحت. نوريك ورايح ندير نفس العملية. اوريك الشكل تاعها. دوكا خياتي انا نكملهم كامل هكا حتى نعمر سنيوه، sinon يجيني الفيديو طويل. دوكا خياتي اوريك الشكل تاعهم بعد ما عمرت سنيوه. دوكا ندخلها داخل الكوشة نخليه يطيب، نخليوهم يطيبوا على غرضهم. دوكا خياتي اوريك الشكل تاعهم بعد ما طابوا. ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم. درت هذو على شكل كعكعات، وهذو خياتي بالشكل هكا بالشكل منعكس. ان شاء الله يعجبوكم. دوكا الى عجبوكم خياتي ما تنساوش دعمونا بال like وال abonner. ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة. سلام.